جديد من ليدل هذا النهار، والحويجات اللي جدادين غادي يعجبوكم والتخفيضات في شي حويجات. المهم الجديد اللي حاطين اليوم هو هاد ال protecteur تاع الكورتشون، يعني حتى هي كتجي غليظة، وحاطين داك ال corchones اللي كيتنفخوا. المهم هي حتى هي كتنفخ كتجي corchón وخفيفة. ها هي هنايا. وهنا حاطين هاد ال canapé زويون، ها هو الثمن ديالو هو 300 المهم 39.99، 399 الثمن ديالهم. ها هو هنايا من تحت منهم هذا canapé، يعني ها هو كيتحل وكيتصاوب cama canapé. وهنايا هادي راه هادو راه فيهم الكبارين وفيهم الصغار، اللي وريتكم راهم الصغار وهادو هما الكبار ديال ال corchón. ها هما هادي دايرة 200 هو الثمن ديالهم كلهم هنايا من تحت منهم. وهذه هنا 6 اورو، 6.99 هاد الوساده هادي، يعني داك القطن اللي خفيف اللي كتجي رطبه بزاف. هنا دورت لكم هاد البلاصة باش تشوفوا سميتها، وهذه البليصه اللي كتورك عليها وكتنفس، يعني ها هي هنايا. هذا دايرة 7.99. هنا هاد ال mesitas هادو الصغيورين جاية بحال شي وصيله، جاية زويونه، راهم مطيحين فيهم هادو بالنسبة اللي كيبغيهم، خفيفين هما د الخشب، يعني صغار ماشي كبار. كانت 10 وردوها 8. ها هي الصورة ديالها، يعني ولات 7.99 هنايا. وهادو بحال هادوك نيت اللي وريتكم، غير كانوا الناس كيهزوهم صافي ما قديتش نزيد يدي، كيهزو كيردو كيهزو كيردو. ها هي انا وطيت لها باش تحط هنايا. ايوا ما جبرت كيفاش ندير نزيد الاخرين. هنا عاوتاني هادو الوساسد اللي médical، داك القاصحين اللي كيكونوا ما قاصحين مرطبين، يعني في كيما درتي راسك كيبقى مقاد. كاين هادوك، وكاينين بالنسبة اللي عاوتاني مريض من ظهرو، كاينه واحد الوحدين كيدير بين على رجليك حتى هما. هنايا هادو فوندات ديال جوج ديال الوساسد دايرين 2.99، يعني 3. وهادي ديالهم ليزار ديالهم داير 17، ها هو داير 16.99. فيهم من نفس ال couleur اللي كاين في الوساسد، كاين فيهم الكبار وفيهم الصغار. الثوب ديالهم غزال رطب وبارد. بالنسبة لهادوك اللي كيكونوا كيدخلوا فيهم الكورتاس. هنا هاد السوايع حتى هما حاطينهم ب7، يعني 6.99 اورو. هادي صراحة ما عرفتش شنو هي، lámpara ولا، المهم ما حاطينش سميتها، ما قريتهاش. هنا هادو lámparas، ها هي lámpara طويلة يعني كتجي بالخيط. هنايا فيها اللون اللي بغيتي انت، كديري لها ال color اللي بغيتي، كتحكمي فيهم كديري اللون اللي بغيتي. ها هي دايرة الثمن ديالها هو هذا اللي هنايا، والثمن هذه هو هذا اللي هنايا تاع الصغيرة. ها هما. وهذه الساعة حتى هي صغيرة، هذه اللي كيتحطوا هكا حداك، كاينه فيها البيضة وفيها الكحله. المهم هادشي الجديد اللي لقيت حاط هنايا. عاوتاني هادو راه بحال هادوك نيت اللي وريتكم في الاول، غير هما حاطين الكبار هاك والصغار هاك، يعني مفرقينهم. وهذه هي بالنسبة اللي مرض ظهرو ولا كيديرها على ركابه، رطيط زوينين. والثمن ديالهم يعني هو 7.99 رخاصين. شوفوا هنايا الصابونات شحال حاطين، وهاد الصابونات راهم كيصدقوا زوينين بزاف. وهادوك ال corchones حتى هما كيصدقوا واعرين، كتنفخ كتولي زوينة. بالنسبة لهنا حاطين في هاد estantería هادي، حاطين فيها هادي estuches ديال هاد ال muñeco هذا، حاطين هاد ال cuadernillos، وحاطين lápices، حاطين الملونات، وحاطين هادو ديال الرسم ديال الوليدات. بالنسبة لهادو راهم رخاصين، يعني ماشي غاليين، الثمن ديالهم كاين الفوق، ما غاديش نقدر نعلي يدي حيت كاين بزاف ديال بنادم. صافي هنايا كاين هاد servilletas ديال السراجم ديال الدجاج هما والكراطه ديالهم. وهنا هاد الحوايج هادو صورتهم لكم حيت راهم رخاصين، راهم نقصوا فيهم. ها نتوما في ال mallas ديال ال gimnasia وفي ال calcetines وفي ال sous-vêtements، هادو راهم منقصين فيهم. هادو زوين الثوب ديالهم وخفافين، كانوا ب10 وردوهم ب5. وهنايا كاينين عاوتاني التقاشر، كانوا ب10 حتى هما وردوهم ب4.99. 49. ها هما الطوالين هادوك اللي زوينين، ها هما هادو اللي راه الثمن ديالهم ناقص. ها هما هنايا كاتبين سمياتهم هنا وهنا. وهاد الكاميسيتات هادو حتى هما ناقصين منهم، هادو simples فيهم واحد الكتيبة في البيض هنايا وصافي. بالنسبة للثوب ديالهم قطن ورطبين. داكشي علاش صورت لكم هاد البلاصة الحوايج، واخا ماشي ديال اليوم ماشي الجديد، يعني ناقصين فيهم داكشي علاش. هنا عاوتاني هاد التقاشر هادو اللي كيجيو هابطين دايرين 2.49 اورو. حتى هادوك زوينين كيصدقوا ورخاصين. هنا هاد الشنكلات هادو ناقصين فيهم، هانتوما بشحال كانوا ب4 وردوهم ب3.19. هما كاتبين لهم هنا صنداليات ناقص 20% ناقصين فيهم. ديال البحر زوينين وماشي من داك الماركة اللي هكا كتزطمي دغيا كتسلت ليها هذيك، هادو غلاضين من السوميله ديالهم وخفاف. هادو هنايا هادشي كلشي هادي ديال البحر وداكشي ناقصين فيه اليوم. شوفوا هادو نقصوا فيهم ما بقات حتى وحده، كلشي طيروه. داكشي علاش ما ركزتش عليهم. هنا ديال الوليدات الصغار la piscine ات وداكشي تا هما ناقصين فيهم، البيخامات وداكشي ناقصين فيهم ديال الوليدات الصغار. السبرديلات هادو شوفوا شحال كانوا وشحال ردوهم رخاصين. وهنا الكراسة ديال البحر هما اللي ما ناقصينش فيهم، باقيين بثمنهم. هانتوما هادو هنايا حاطينهم جداد، بوديات ديال ال bébé حاطينهم ب4.99، 3 ديال الحبات، ال pack فيه 3. واللوان كاين هاد ال gris والبيض والبيج، وكاين عاوتاني الشيبي والبيج والبيض. المهم هادو هما ال couleurs اللي كاينين، بصح زوينين ورطيطبين وفيهم les tailles على حسب ال bébé، كاين من 3 شهور 4 شهور 5 شهور وصافي. هذا هو اللي كاين. هنا حاطين هادشي ديال الرسم ديال البنات ديال الولاد زعما. وهنا حاطين هاد الحليف هذا اللي بغى يجمع الفلوس، الاوتشا اللي بغى يجمع الفلوس هي كديري فيها، ومن بعد ملي كتعمر كيهرسوها، اوتشا تاع الوليدات. وهنا حاطين الباستيلينا، حاطين ديال الرسم، حاطين ديك الماليطه عامرة بكلشي، البينتوره، الشيتات، سيبيوس. المهم شيتات سيبيوس قلت لكم جوج لغات، حاطينهم كلهم هنايا. هاد اللعاب وهاد الشيء ديال الوليدات الصغار. المهم هاد البلاصة كتخص الدراري والرسامين، البينتوره والباستيلينا وكلشي حاطينه ديال الدراري الصغار. هانتوما هنايا حاطينهم، ها هما الناس كيهزوا. هادي هزت هادي ديال الرسم باش كيرسموا فيهم. وهنايا حاطين هذيك الكاغط اللي كيرسموا عليه وباش كيخرج ليهم الديبوخ، حتى هو حاطينه رخيص. حاطين الماليطه يعني رخيصة مكموله، حاطينها يمكن غير بشي 24 ولا. تحيد السيدة وعاد غادي نزيد نوري لكم وصافي. هنايا هادشي هو اللي كاين، وهذا هو الجديد ديال ليدل. وبالنسبة للطون ناقصين فيه قبل ما نوصل لكم ليه، هذاك هو الكاغط اللي قلت لكم كيرسموا عليه. شوفوا الماليطه هنايا عامرة بكلشي ديالها، ناقصين فيها يعني جايبينها بثمن مناسب. هنايا الكتوبه كلهم ديال الرسم اللي كاينين، ها هو هذا كتلقيه وكترسمي فوقه. وهنايا الطون ناقصين فيه بزاف، يعني زوين صراحة. 6 دايرين 2.85 اورو، كانوا ب3.39، يعني راه زوين هذا، انا مجرباه. والطون ديال كله زوين، غير هذا يمكن ماشي ديال زيت البلدية، كاين ديال زيت البلدية ولكن بلاصتو خوات، حتى هو ناقصين فيه بلاصتو خوات، باقا ماركة اخرى كاينه وصافي. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم وتتبعوه من الاول حتى الاخر، وشكرا لكم. ونتمنى تبارطاجيونا وما تنساوناش من like و commentaire زوين بحالكم. الى فيديو اخر ان شاء الله.